سلام الله عليكم. اليوم حادثة جديدة في اندونيسيا. اليوم بركان على ارتفاع 40 متر. شاهدوا هذا البركان، شاهدوا والله كما تشاهدون الناس يخافون ويهربون خوفا من الموت. لا حول ولا قوة إلا بالله. كما تشاهدون هذا البركان الخاص اليوم بإندونيسيا، تاريخ 4 ديسمبر 2021. أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. يخافون ويهربون خوفا من الموت. لا حول ولا قوة إلا بالله. كما تشاهدون هذا البركان الخاص اليوم بإندونيسيا، تاريخ 4 ديسمبر 2021. أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.